السلام عليكم حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم حبيت اشارك وياكم روتيني ويومي الجميل السعيد الجميل. داقلي سمكات صغيرات جميلات زوري، اموت على الزوري. وسويت وياه تمن اصفر، اني احبه. ها غولة اكلته okay. وهنا سويت بصل ويا خل وسماق. شنو شبيك؟ الغولة شبيها؟ شكلت؟ اكلت الجهال؟ يا ويلي. اكلت المارشميلو؟ اوه. قولي لا تتمادى خبزك خبز العباس. لا لا تلطمين. ها؟ لا يلا سوي ها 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 ها. يلا قولي لا تتمادى خبزك خبز العباس، لا تتمادى خبزك خبز العباس. شلون؟ تدرون شنو احلى شي بس مايه؟ توصيلهم السريع، وللباب يجي لك المسواق، واي شي تحتاجه للباب يجي. لا تروح لا تجي لا دوخة راس لا تعامل لا تتعب، يجيك للباب وتازه ويخبل وفرش. احلى شي بس مايه هذا الشي. منو يحب طماطة مقلاية ويا السمك؟ احنا كلش نحبه ويا السمك، يخبل. وهاي سمكاتنا الجميلة. شلون هاي سمكات نونة؟ كلش زينات والله. وهاي الطماطة. هاي حار، انا حار. نونة دا صور ورا السمك. اكيد شاي، اكيد لازم شاي. شوف القوري ال cute مالتي، النوني صغيروني. هذا هيجي صار لي بسكر اكتيفيا، يا اكتيفيا. شو اسمه الشكر اللي انا استخدمه؟ ستيفيا، مو؟ قلت له اكتيفيا. حبايبي هو ماكو شي، فيديو سريع لطيف بسيط. بجيت اقول لكم انه اني اليوم سويت سمك واكلنا السمك ودا نشرب شاي حاليا. شكرا لكم لمتابعتكم، اني بس حبيت اشوفكم انه اليوم اكلنا سمك. باي.